السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على القناة. اليوم غنقدم لكم حلوى معسلة بمناسبة تحضيرات رمضان، الله يدخل لنا بالصحة والسلامة، واللي هي لسان الطير أو التونسية حلوى المقص. فهي حلوى سهلة سريعة، مقاديرها بسيطة، ما كتحتاج تعقيدات، وكتجي رائعة. ندوزو للمقادير والطريقة ديال التحضير. كما كتشوفوا هادو هما المقادير اللي على الشاشه. انا هنا درت كميه ديال نص كيلو ديال الدقيق خاص بالحلويات. غنحتاجو مع نص كيلو ديال الدقيق اصفر بيضاء. غنحتاجو معاها كاس صغير من ماء الزهر. غنحتاجو ايضا كاس صغير مع مرش من الزبده المذابه. غنحتاجو معلقه صغيره ديال سكر سنيده، خنيشه ديال خميره الحلويات. غنحتاجو فاني والقليل من الملحه، وغنحتاجو مايزينا للتوريق، وغنحتاجو ايضا كاس ثاني او كاس صغير ثاني من الماء العادي باش نكملوا جميع ديال الاشياء. هادو هما المقادير عامه، وندوزو الان لطريقه التحضير. نتمنى انها تعجبكم وانكم تجربوها لانها جد بسيطه. بالنسبه للنكهات بغيت نذكر انه انا اكتفيت بالفاني والزهر، فبامكانكم نتوما تعوضوا الفاني بالقرفه او بالنافع، معلقه صغيره من القرفه او معلقه صغيره من النافع او بجوج، لكم يعني لكم الاختيار. اول حاجه كما كتشوفوا غنوضعوا الدقيق. غنبداو نزيدوا المواد اللي ناشفه، يعني الملحه، الفاني، سكر سنيده، وخميره الحلويات، وغنخلطوا الكل مع الدقيق اللي عندنا. من بعد غنضيفوا صفر بيضه، وغنضيفوا الكاس ديال الزبده، وغنبداو نبسبسوا الكل حتى تدخل صفر بيضه والزبده الدقيق ما يبقاوش يبانوا، يشرب الدقيق داك الكميه ديال الزبده اللي درنا فيه وداك صفار البيض. ومن بعد غنزيدوا كاس كامل من الماء الزهر، وغنزيدوا كاس كامل من الماء. العبار اللي كنعطي ديال الكيسان فهو عبار صغير، يعني قل من الكاس اللي عندنا. ونص كيلو كيهز كاس صغير من ماء الزهر وكاس صغير من ماء عادي، دافئ ولا بارد، يكون غير بحراره المطبخ. ونجمعوا العجينه ككل، نجمعوها وندلكوها. من المهم اننا ندلكوا العجينه جيدا في هذه المرحله ديال منين نجمع لكم العجينه. الا بغيتوا ديروها في العجان فهذا ممكن، وتخليوها تعجن وتسلك على خاطرها، او ممكن تدلكوها كما غتشوفيني كنديرها. دلكوها لمده ديال 5 دقائق، يعني دلكه مزيانه، وتخليوها ترتاح واحد 15 دقيقه. من بعد ما ديروا بها دي بتيت بول، يعني دي كويرات. بالنسبه للكويرات هنا نص كيلو ديال يعني نص كيلو ديال الدقيق او هاد العجينه غادي تقسموها على 10 كرات بالضبط، 10 ديال لي بول بالضبط. 10 غيعطيكم 10 ديال القطع متساويه. غتقسموها بلا ما ديروا لا زيت لا والو في الاول. غتقسموها على 10 ديال لي بول لان العجينه ما كتلصقش، وغتلويهم في بابي سولفيريزي، وغتحطوهم يرتاحوا لمده ديال 10 دقائق ايضا باش نقدروا نطلقوهم بكل سهوله. نخليكم مع تتمه الفيديو اللي غيوضح لكم جميع هاد المراحل اللي ذكرت كامله.
من بعد ما ارتاحت العجينه كما كتشوفوا، بعد ما خلينا 10 دقائق، الان غنبداو ندلكوا العجينه او ندلكوها بالمدلك وبمايزينا. غنحتاجوا كميه من المايزينا، وكما كتشوفوا في الفيديو غنبداو ندلكوها ونرقوها ما امكن. نحاولوا اننا نديروها الرقيقه ما امكن باستعمال ديال المدلك. كما كتشوفوا العجينه راها لينه وما كتعذبش، فكتطلق بكل سهوله وكتبعنا ملي كنكونوا كندلكوها بالمدلك. غندلكو كره من مورا كره باستعمال المايزينا، ونحطوهم فوق بعضهم، فما تخافوش راه ما تيلصقوش مع بعضهم. نحطوهم حتى ننتهيو من الكميه ديالنا وندوزو للمرحله الجايه. نخليكم مع الفيديو. هذا هو الشكل ديالهم من بعد ما كنساليو التوريق. كما كتشوفوا راهم وحده على وحده. الان غندوزو نمروا المرحله ديال الطهي في المقله الثقيله، فغنصهدوهم في المقله الثقيله باش نشفوا الاوراق ديالنا. في هذه المرحله قبل ما نضعوها في المقلاة غندهنوا الورقه ديالنا بالقليل من الزيت. يعني كل ورقه غناخذوها غندهنوها كما كتشوفوا بالقليل من الزيت، وعاد نضعوها في المقلاة باش نصهدوها من جوج جهات. هنا كما كتشوفوا كنوضعوا الورقه فوق المقله الثقيله على عافيه مهيله، وكنحاولوا نشفوها من جوج جهات، ما نحمروهاش فقط نشفوها. فهاد المرحله كتاخد يعني 5 ديال الثواني حتى 6 ثواني من كل جهه، ما لا اكثر. من بعد ما سالينا تصهاد الورقه غادي ناخذوهم وغادي نبداو نلويوهم بهذه الطريقه كما كتشوفوا على بعضهم بشكل حلزوني حتى نساليو الاوراق اللي عندنا. ومن بعد غادي نلصقوهم بالدقيق من الطرف، يعني كلهم الاوراق غنلويوهم بهذه الطريقه وغنلصقوهم بالقليل من الدقيق في الطرف ونحطوهم في صينيه. في هذه المرحله غنوضعوهم كلهم في صينيه. غنغلفوا الصينيه بالبلاستيك الغذائي وغنوضعوهم في الثلاجه يرتاحوا. انا وضعتهم ليله كامله في الثلاجه يرتاحوا من الافضل، وحتى لغدا عاد غنقليوهم ونغسلوهم باش ما يجيناش فيهم الكسور ويجيو افضل. يعني المذاق ديالهم ولا القرمشه ديالهم تكون افضل. من بعد ما جبناهم من الثلاجه يعني في اليوم الموالي غادي نبداو الان نقطعوهم. انا غنستعمل هنا المقص، غنبدا ناخذ يعني بودان وغنبدا نقطعوهم بشكل ما يطلب بالمقص. انا اختاريت انني نقطعهم كبار شويه لان كيعجبني حجم الحلوى يكون كبير. اللي بغى يصغر ممكن يصغر. نحاولوا نقطعوا داك الطرف صغير، ومن بعد نبداو كما قلت لكم نميلوا التقطيعه باش يجينا شكل جميل ديال الحلوى ديال السانتير. يعني كيجي هكا مائل كما كتشوفوا. نقطعوا الكميه كامله، نحاولوا اننا نقطعوا الكميه كامله حتى نسالوا الكميه اللي عندنا، ومن بعد نبداو عمليه القلي. يعني نقليوه بشويه. بالنسبه للعافيه فالعافيه تكون مهيله متوسطه، ما تكونش عاليه وما تكونش باهته، ونخليوهم يتقلاو على خاطرهم باش يطيبوا من الداخل ومن برا. ومن بعد نوضعوهم يعني منين يذهبوا خاصهم ما يتحرقوش، يذهبوا فقط. نوضعوهم مباشره في العسل نخليوهم يتعسلوا، ومن بعد نصفيهم ونقدموهم. نخليكم مع تتمه الفيديو اللي غيوضح لكم هاد المراحل هادو كاملين بالتفصيل، ونتلاقاو من بعد باش نشوفوا الشكل النهائي ديال الحلوى ديالنا من بعد ما تعسلات وتقلات. نشوفوها كيفاش غتكون.
وهذا هو الشكل النهائي ديال الحلوة ديالنا من بعد ما أسلنا قليناها وأسلناها. كما كتشوفوا اللون ديالها كيجي أكثر من رائع، ذهبي وجميل. شكلها أيضا كيجي جميل، كتجي مقرمشة ومعلكة من بعد ما أسلناها. نتمنى أنكم تجربوها يعني وتستمتعوا بها، وتكون يعني في الموائد الرمضانية ديالكم. يعني مقاديرها بسيطة وسهلة، وحتى يعني التحضير ديالها سهل. نتمنى أن الاقتراح ديالي اليوم ينال إعجابكم. نتلاقاو في اقتراح جديد إن شاء الله، تحضيرات رمضانية جديدة. كنشكركم على حسن المتابعة، وإلى اللقاء.